تشويس نينان تسبحة صلاة الغروب من النهار المبارك نقدمها للمسيح ملكنا وإلهنا، نرجو أن يغفر خطايانا. من مزامير معلمنا داود النبي، بركاته على جميعنا أمين. سبحوا الرب يا جميع الأمم ولتباركوا كافة الشعوب، لأن رحمته قد ثبتت علينا وحق الرب يدوم إلى الأبد. هللويا. إليك يا رب صرخت في حزني فاستجبت لي. يا رب نجي نفسي من الشفاه الظالمة ومن اللسان الغاش. ماذا تعطى وماذا تزاد أيها اللسان الغاش؟ سهام الأقوياء مرهفة مع جمر البرية. ويل لي فإن غربتي قد طالت علي، وسكنت في مساكن قدار. طويلا سكنت نفسي في الغربة، ومع مبغض السلام كنت صاحب سلام. وحين كنت أكلمهم كانوا يقاتلونني باطلا. الليلويا. رفعت عيني إلى الجبال من حيث يأتي عوني. معونتي من عند الرب الذي صنع السماء والأرض. لا يسلم رجلك للدلل فما ينعس حافظك. هو ذا لا ينعس ولا ينام حارس إسرائيل. الرب يحفظك، الرب يظلل على يدك اليمنى، فلا تحرقك الشمس بالنهار ولا القمر بالليل. الرب يحفظك من كل سوء، الرب يحفظ نفسك، الرب يحفظ دخولك وخروجك من الآن وإلى الأبد. هللويا. فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب نذهب. وقفت أرجلنا في أبواب أورشليم. أورشليم المبنية مثل مدينة متصلة بعضها ببعض، لأن هناك صعدت قبائل الرب شهادة لإسرائيل. يعترفون لاسم الرب. هناك نصبت كراسي للقضاء، كراسي بيت داود. اسألوا السلام لأورشليم والخصب لمحبيك. ليكن السلام في حصنك والخصب في أبراجك الرصينة. من أجل إخوتي وأقربائي تكلمت من أجلك بالسلام، ومن أجل بيت الرب إلهنا التمست لك الخيرات. هللويا. إليك رفعت عيني يا ساكن السماء، فها هما مثل عيون العبيد إلى أيدي مواليهم، ومثل عيني الأمة إلى يدي سيدتها. كذلك أعيننا نحو الرب إلهنا حتى يتراءف علينا. ارحمنا يا رب ارحمنا، فإننا كثيرا ما امتلأنا هوانا، وكثيرا ما امتلأت نفوسا. العار أردده على المغصبين، والهوان على المتعظمين. هللويا. لولا أن الرب كان معنا ليقل إسرائيل، لولا أن الرب كان معنا عندما قام الناس علينا، لابتلعونا ونحن أحياء عند سخط غضبهم علينا. إذا لغرقنا في الماء وعبرت نفوسنا السيل، بل جازت نفوسنا الماء الذي لا نهاية له. مبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانهم. نجت أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين. الفخ انكسر ونحن نجونا. عوننا باسم الرب الذي صنع السماء والأرض. هللويا. المتوكلون على الرب مثل جبل صهيون، لا يتزعزع إلى الأبد. الساكن بأورشليم الجبال حولها، والرب حول شعبه من الآن وإلى الأبد. الرب لا يترك عصا الخطاة تستقر على نصيب الصديقين، كي لا يمد الصديقون أيديهم إلى الإثم. أحسن يا رب إلى الصالحين وإلى المستقيم القلوب. أما الذين يميلون إلى العثرات فينزعهم الرب مع فعلة الإثم. والسلام على إسرائيل. هللويا.
إذا ما رد الرب سبي صهيون صرنا مثل المتعدين، حينئذ امتلأ فمنا فرحا ولساننا تهليلا. حينئذ يقال في الأمم إن الرب قد عظم الصنيع معهم، عظم الرب الصنيع معنا فسرنا فرحين. أردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب، الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالابتهاج. سيرا كانوا يسيرون وهم باكون حاملين بذارهم، ويعودون بالفرح حاملين أغمارهم. هللويا. إن لم يبن الرب البيت فباطلا تعب البناؤون، وإن لم يحرس الرب المدينة فباطلا سهر الحراس. باطل هو لكم التبكير، انهضوا من بعد جلوسكم. يا آكل الخبز بالهموم، فإنه يمنح أحباؤه نوما. البنون ميراث من الرب، أجرة ثمرة البطن. كالسهام بيد القوي كذلك أبناء الشبيبة. مغبوط هو الرجل الذي يملأ جعبته منهم، حينئذ لا يغدون إذا كلموا أعداءهم في الأبواب. هللويا. طوبى لجميع الذين يتقون الرب، السالكين في طرقه. تأكل من ثمرة أتعابك، تصير مغبوطا ويكون لك الخير. امرأتك تصير مثل كرمة مخصبة في جوانب بيتك. بنوك مثل غروس الزيتون الجدد حول مائدتك. هكذا يبارك الإنسان المتقي الرب، يباركك الرب من صهيون، وتبصر خيرات أورشليم كل أيام حياتك، وترى بني بنيك، والسلام على إسرائيل. هللويا. مرارا كثيرة حاربوني منذ صباي، ليقل إسرائيل مرارا كثيرة قاتلوني منذ شبابي. وإنهم لم يقدروا علي، على ظهري جلدان الخطى وأطالوا اسمهم. الرب صديق هو يقطع أعناق الخطاة، فليغزى وليرتد للوراء كل الذين يبغضون صهيون، وليكونوا مثل عشب السطوح الذي ييبس قبل أن يقطع، الذي لم يملأ الحاصد منه يده، ولا الذي يجمع الغمور حضنه. ولم يقل المجتازون إن بركة الرب عليكم، باركناكم باسم الرب. هللويا. دوكساثيوس سيمون قدوس قدوس قدوس. فصل من بشارة الإنجيل لمعلمنا لوقا البشير، بركاته على جميعنا أمين. ولما قام من المجمع دخل بيت سمعان، وكانت حماة سمعان قد أخذتها حمى شديدة، فسألوا من أجلها، فوقف فوقا منها وانطار الحمر، فتركتها في الحال قامت وصارت تخدمهم. وعند غروب الشمس كان كل الذين عندهم مرضى بأمراض كثيرة يقدمونهم إليه، أما هو فكان يضع يديه على كل واحد منهم فيشفيهم. وكانت الشياطين أيضا تخرج من كثيرين، وهي تصرخ وتقول أنت هو المسيح ابن الله. فكان ينتهرهم ولا يدعهم ينطقون، لأنهم كانوا قد عرفوا أنه هو المسيح، والمجد لله دائما. تنوشتمك بخريستوس نم بكيوتن آغاثوس نم بيبنما ثواب جيك إياك سوتي من ناينام. إذا كان الصديق بالجهد يخلص، فإن أظهر أنا الخاطئ. ثقل النهار وحر لم أحتمل لضعف بشريتي، لكن أنت يا الله الرحوم احسبني مع أصحاب الساعة 11، لأني هأنذا بالآثام حب البين، وفي الخطايا ولدتني أمي. فما أكثر أن أنظر إلى علو السماء، لكني أتكل على غنى رحمتك ومحبتك للبشرية، صارخا قائلا اللهم اغفر لي أنا الخاطئ وارحمني. دوك سبتري كأيو كأجيوب نوماتي.
أسرع لي يا مخلص بفتح الأحضان الأبوية، لأني أفنيت عمري في اللذات والشهوات، وقد مضى مني النهار وفات. فالآن أتكل على غنى رأفاتك التي لا تفرغ، فلا تتخلى عن قلب خاشع مفتقر لرحمتك، لأني إليك أصرخ يا رب تخشع. أخطأت يا أبتاه في السماء وقدامك، ولست مستحقا أن أدعى لك ابنا، بل اجعلني كأحد أجرائك. إنين كأين كستوسيون أستوني أونون آمين. لكل اسم بحرص ونشاط فعلت، ولكل خطية بشوق واجتهاد ارتكبت، ولكل عذاب وحكم استوجبت، فهيئي لي أسباب التوبة أيتها السيدة العذراء، فإليك أتضرع وبك أستشفع، وإياك أدعو أن تساعديني لئلا أغدو عند مفارقة نفسي من جسد. احضري عندي، ولمؤامرات الأعداء هزمي، ولأبواب الجحيم اغلقي، لئلا يبتلع نفسي، يا عروس بلا عيب للختن الحقيقي. اللهم اسمعنا، ترأف علينا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون. قدوس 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 رب الصباؤوت، السماء والأرض مملوءتان من مجدك وكرامتك. ارحمنا يا الله الآب ضابط الكل، أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الرب إله القوات كن معنا، لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقاتنا سواك. حل واغفر واصفح لنا يا الله عن سيئاتنا التي صنعناها بإرادتنا، والتي صنعناها بغير إرادتنا، التي فعلناها بمعرفة والتي فعلناها بغير معرفة، الخفية والظاهرة. يا رب اغفرها لنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا كرحمتك يا رب، وليس كخطايانا، واجعلنا مستحقين نقول بالشكر: أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، إن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. نشكرك يا ملكنا المتحنن، لأنك منحتنا أن نعبر هذا اليوم بسلام، وأتيت بنا إلى المساء شاكرين، وجعلتنا مستحقين أن ننظر النور إلى المساء. اللهم اقبل تمجيدنا هذا الذي صار الآن، ونجينا من حيل المضاد، وابطل سائر فخاخ المنصوبة لنا. هب لنا في هذه الليلة المقبلة سلام بغير ألم ولا قلق ولا تعب ولا خيال، لنجتازها أيضا بسلام وعفاف، وننهض للتسبيح والصلوات كل حين وفي كل مكان، نمجد اسمك القدوس في كل شيء مع الآب غير المدرك ولا المبتدأ، والروح القدس المحي المساوي لك الآن وكل أوان ظهر الدهور آمين.